خالو شنو هذا؟ خالو هذا فانوس. خالو راح اسوي له هيك اخفي لك اياه. ها؟ سركتو سربسكو حبيب بزوكي بعد شوي هوسي. وين خالي؟ صدق وين هذا؟ شنو يا خرعتني؟ ابنكم يراد ابو الدم. اخذ دمك كله. انت منين لك دم؟ انت دمك دهن مال سيارات اسود. خالو خذ مني. شطيتي لي ابنك خشمه شلو بصره. يما بدي اتزوجها. تولي يما انا زوجك خميسه شنينه عدهن زونه نبيهه. شو مزوجتني خنافس؟ يحبك صعبة يتعور، سهر لك ليلة ما غمر، ايد اللي تشربك ماي هاي الايد ما تنام. يا يما. يا جماعة مو قلت لكم شغله مجمده مو اللحم خاص؟ هنا الضيم لب العباية. لب العباية سوي علي احسان، لب العباية يا حلوة النسوان، لب العباية بالحيس نايه، بالحيس نايه سوي علي احسان. شنو ابو الحصان قدامك؟ انا وياك عليهم نقهرهم ونبكيهم، شنو حالاتك بويا بسحباتك بويا، شنو حالاتك بويا بسحباتك بويا، ايدك اريد انها بدك. مهرجان Big Apple Music Awards 2000.